على البث هسه. تتزوج اعلامية؟ ايه، راح يعني هسه خطوبه. زين، والكره الارضية وين توديها؟ حجي، هاي زحل، لقيت خوش زحل صف الكره الارضيه. ليش ما تفكر بابوك؟ مرته مريضه وما لها. يقول يا ما. يا ابوي، يقول عندك الكره الارضيه. يلا. ليش الاعلامية؟ اي، موافقه. والله حجه تستاهلها. يلا راد، احكي وياه، قولي له عمي انا ان شاء الله اكون كنه. والله والنعم منك، وان شاء الله هاي خلينا نقرا خل الفاتحه. تحكي كنه، خل تحكي. ها. يلا كنه، خل تحكي. انا حصير مالت ابوك. نسمع عليه. مساء الخير والعافيه. مساء النور، يا شلون مرحبا، كل الصحة؟ الهلا. يا هلا بيك، اسعد الله ايامك. يديم صحتكم ان شاء الله ويعيد عليكم بالخير فدوى وبالاخلاق. لعينك، ربي يوفقك يا بس. يا شنو؟ مرحبا. هسه يا منو؟ مرحبا، يا مرحبا، يا كل هلا بيكم. يا هلا بيك. ها، هسه شنو الموضوع؟ خطوبة حسين اليوم. خطوبة راد حسين لو أباول اليوم. لك؟ لا يابا، حسين من زوج الكره الارضية بعد ما لحق. ها. فدوى عن عينك.